لكن عايز اقول لكم ان احنا محتاجين دايما ناكد في كل مناسبه ان احنا واحد، احنا واحد، احنا واحد واحد. مفيش اي شكل من اشكال التفرقه بيننا، ما ينجحش ابدا. اسمعوا كلامي، مش ليه كنت بقول الكلام اللي انا بقوله ده، والله ما بقوله ليه كنت، بقوله لينا كلنا، بقول الكلام ده لينا كلنا، كل الناس. واحنا بنحبكم، واحنا بنحبكم، فكل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم. دي اول نقطه حبيت اتكلم معاكم فيها.